كثر الرجوة لو أتعب سببها، وانتابت أقدام وطحت وتعثرت، أذكرك في لحظة وضيع تعبها، أبكي ونركض بس لا من تذكرت، لي بسمة بين الهموم اغتصبها، ما لي عذر لو قلت في يوم قصرت، يا غاية يتعب لها من طلبها، ولا افتخر كاني بك الشعر سطرت، تفخر بك أبيات ضميري كتبها، أنت مخير يوم أنا ما تخيرت، بالروح لا قفيت موتي قربها، ما أريد أنا غيرك ولا فيك شاورت، والنفس غيرك ما هقيتي عجبها، ولا هقى قلب مسكته وخدرت، عن حب غيرك رغبتك يجتنبها، لكن قلبي ينزعج لا تنكرت، لهمومها اللي في سبيلك كسبها، يا بحنانك يوم بالعين نظرت، تعود بسمات جحودك سلبها. عبد الرحمن بن حمد العقيلي.